بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصفتنا اليوم جدا سهلة، ميني شاورما، سندويتشات الشاورما الصغيرة بطريقة جدا سهلة. تابعوا معنا خطوات العمل ويلا نبدأ. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية عندي هنا عجينة جاهزة. أنا طريقة العجينة ومقاديرها بكتبها في صندوق الوصف. أقطع العجينة إلى نصفين، أترك النصف أغطيها وأتركها استعملها بعدين، والنصف الثاني أشتغل عليها. مثل ما قلت طريقة العجينة ومقاديرها كلها بتحصلونها في صندوق الوصف. أفرد العجينة نحط شوية من الطحين ونحاول نفرد العجينة. العجينة ما تكون رفيعة جدا رقيقة، يعني ما تكون رقيقة كثير ولا تكون متينة كثير، تقريبا نص سنتي يكون السمك. بعدين بمساعدة قطاعة أو كأس أي شيء نقطع إلى دوائر صغيرة. وعندي هنا صينية دهنتها بشوية زيت وبعدين رشيت سميد داخل الصينية. الحين أرص الأقراص في الصينية، وطبعا هذا الباقي من العجينة استخدمها مرة أخرى. وهذه العجينة بنستخدمها أيضا. وهنا أغطي شوية بفوطة وأتركهم حتى تختمر شوية مرة ثانية. العجينة اللي بقت بنفردها مرة ثانية ونستخدمها. هذه سندويتشات شاورما أو ميني شاورما بتطلع جدا لذيذة وأيضا سهلة. وهكذا نقطع مرة ثانية. وهنا بعد تقريبا 20 دقيقة ندخلها الفرن. وهنا نجهز الحشوة. حطيت زيت، أول ما يسخن الزيت شوية أنزل الدجاج اللي متبل مسبقا. طريقة تتبيل الدجاج أيضا بتركها في صندوق الوصف، بتحصلونها التتبيلة في صندوق الوصف. وطبعا في الفرن أنا حطيت الخبزات والأقراص في الفرن على درجة حرارة تقريبا 250 من 5 إلى 7 دقائق. لازم تكون الفرن عالية. هكذا خلصنا. الأقراص جاهزة، وأول ما أطلعها من الفرن مثل ما تشوفون في الفرن، أول ما أطلع من الفرن أغطيهم، لازم أغطيهم عشان ما تنشف. وهنا نحضر صلصة الطحينية. عندي هنا ملعقتين كبار من الزبادي أو روب زبادي، ونحط تقريبا من ربع كوب إلى نص كوب من الطحينية، وعصرة ليمون وشوية ملح وشوية ماي ساخن، ونحركهم مع بعض وتصير صوص الطحينية جاهزة. وطبعا ممكن تستخدمون الصوصات الثانية، مثلا تحطون الشطة والكاتشب والصوصات اللي ثانية موجودة معكم ممكن تستخدمونها، ولكن أنا هنا أكتفي فقط بصوص الطحينية. هكذا صارت عندي الخبزات أو الأقراص جاهزة، طلعته من الفرن، وأيضا الدجاج كل شيء جاهز، الخضروات جاهزة. أفتح الخبزة أو القرص بهذا الشكل، وأيضا نبدأ الفيلينج أو نملي الأقراص. حطيت لنا شوية دجاج، شوية جزر وخيار، شوية ملفوف، شوية خس، وصلصة الطحينية، وتكون سندويشتنا جاهزة. ميني شاورما خلاص خلصنا.
أو ممكن أنا أحط أول شي شوية صلصة طحينية، وبعدين أحط الدجاج والخضروات، خس وخيار وجزر وملفوف. أستخدم إيدي أحسن، أحسه أسهل، وشوية الطحينية، وكذا خلصنا. مثل ما خبرتكم مدة الخبز تقريبا من 4-5 دقائق إلى 7 دقائق، والنار لازم تكون عالية. هكذا خلصنا، وبالعافية علينا وعليكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.